ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب دايما بخير. ان شاء الله النهارده هنعمل مع بعض خلطة المحشي بطريقة سهلة جدا وبسيطة، وباذن الله هتعجبكم. بس لو عجبك الفيديو ما تنسنيش في اللايك والشير وسبسكرايب علشان يوصلك مني كل جديد. ويلا بينا نشوف الوصفة بتاعتنا. واول حاجة نعملها علشان نوفر وقتنا، نجيب الكبة بتاعتنا ونكون مقطعين البصل وغسلينه كويس جدا، وبعدين نحطه في الكبة ونضربه ضرب متقطع علشان نحافظ على الكبة وما تتحرقش مننا. انا عايزاه هنا خشن مش مفروم ناعم طبعا، انا عايزاه قطع بالشكل ده. لكن لو مش متوفر عندك هتقطعيه بالسكينة او تبشريه بالمبشرة. واكون مجهزة حلة على النار، وبعد كده بضيف معلقة كبيرة من الدهن. الناس اللي مش حابة الدهن خلاص تستغنى عنه وتعمل بالسمنة او الزيت. انا ضفت هنا حبة من الزيت علشان يبقى معايا خفيف. تمام، وكمان بيديله لمعة في نفس الوقت. وبعد كده بنزل بالبصل بتاعي واشوحه لحد ما ياخد لون معايا، وهستمر في التقليب من وقت للتاني لحد ما البصل ياخد لون معايا. تمام، بدأ البصل ياخد لون معايا. طبعا الخطوة دي مهمة جدا، وعلشان البصل كمان ما ياخدش معاكي لون ويتحرق منك ويبقى المحشي معاكي ممرر. خلاص اهي البصل خد لون معايا. تمام، هوريكم شكله دلوقتي. شايفين انا عايزة اللون ده، وحاولي ما تغمقيش عن كده علشان الاكل ما يمررش منك. وبعد كده هضيف معلقه صغيره من البابريكا، معلقه صغيره من الكمون، معلقه صغيره من بهارات المحشي، معلقه صغيره من الكزبره، ومعلقه صغيره من الملح. هشوحهم مع بعض علشان بيطلعوا النكهه والروايح الجميله اللي في التوابل بتاعتنا. تمام، شايفين شكلها جميل جدا. وبعد كده بنزل بالطماطم المفرومه. دي كانت طماطم متجمده عندي، ما كانش عندي فريش، فرمتها برضو في الكبة بنفس الطريقة. واسيب الطماطم شويه لحد ما تفك معايا على النار. ومعايا معلقه صغيره من السكر علشان تعادل حموضه الطماطم. وبعد ما سبكت الطماطم بحط نص معلقه من الفلفل الاسود وربع معلقه من القرفه، واقلب التوابل بتاعتي بالشكل ده، واكون مجهزه الرز وغسلاه كويس جدا ومصفياه. تمام، وبنزل بالرز على التسبيكه بتاعتي وهخلطهم كويس بالشكل ده. وهضيف هنا نص معلقه صغيره من الشطه، وكمان معايا معلقتين برضو من الملح علشان الخلطة بتاعتي ناقصة ملح، والملح ده حسب الذوق. ومعايا هنا حبايتين فلفل مقطع بالشكل ده، لو انت مش عايزاه سبايسي استغنى عنهم. تمام، انا هنا معايا الخضرة بتاعتي. الخضرة دي بلدي، عايزة اقول لكم ريحتها فعلا تجنن. كزبرة وشبت وبقدونس، كل حاجة منها 2 حزمة. تمام، وبعدين اخر حاجة بضيفها معلقتين الزيت علشان الرز معاك يطلع كده مفلفل ومنتور، ما يكونش معجن منك. وكده خلطة المحشي بقت جاهزة معايا، جربوها وان شاء الله هتعجبكم. ويلا نشوف ازاي هنقدمها مع بعض. وده الشكل النهائي لخلطة المحشي بتاعتنا. شايفين شكلها عامل ازاي؟ تحفة. ولو عجبك الفيديو ما تنسليش في اللايك والشير وسبسكرايب علشان يوصلك مني كل جديد. وبكده خلص الفيديو بتاعنا، واشوفكم المرة الجاية ان شاء الله على خير.